عليكم. المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على الكارثة اللي نشوفوا فيها في ملعب اول نوفمبر بتيزي وزو. لازم تدخل من اعلى سلطة وتعاقب، لازم يكونوا عقوبات صارمة، ماشي راني على JSK ولا على اي فريق في القسم الاول في القسم الثاني، لازم تكون عقوبات من 10 ملاير وطلع لفوق. عقوبات للفريق ب10 ملاير، والمناصر ما يشوفش الفريق تاعو، لازم l'équipe تتعاقب، l'aller كامل retour كامل تتعاقب. ما كاش. ايا كون روحك، ايا كون روحك، ايا لازم ضربك الحديد، لازم الحديد، لازم ضربه بالحديد. ما كاش تبقى طالق روحك انت زاتشي، انت شكون نتايا طالق روحك خواف، خايف، تخاف من les équipes، تخاف من الجهات، تخاف من جهة، تخاف منها جهة ما تخافش منها. شريف الوزاني ما جابش عليك les joueurs، تعاقب فيه، مشاكل. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين؟ كارثة هذه. ما كاش راعي بلا غلم هذه ولا او تقولوا لنا دولة دولة، ما لازم دولة، لازم تضرب يد بحديد، ما كاش الرجوع. ماشي JSK، مانيش على JSK، supporter CRB تندار في الباؤوت كيما راني نهدر. 10 ملاير عقوبة للفريق، 10 مليار حطها، نعطيك 48 ساعة، ما تحطش 10 ملاير نزلك الاقسام الدنيا. هود هود، ما كاش، لازم قرار من الفوق، لازم قرار من الفوق. خاطر هذا زاتشي والله ما على بالو كاع. زاتشي هنيني نهنيك، شحال تدي عليا الجواره، ما طيحش غادي نعاونك، رفد يدك، حط يدك. ما كاش normalement كيما هكا قرار من الفوق يجي، والو من المنجل يجي والو. هيا تربحي، هيا طيحه، نعطيك 48 ساعة، 10 ملاير تكون كاينه صح، ما تكونش كاينه والله العظيم الا طحت. جوفنتيس ذاك العام 2006، 2006 بالك 8 جوارات تاع جوفنتيس مع l'équipe تاع طليان جابوا coupe du monde وهودوهم للقسم الثاني. هود، قال له هود، والله ما نستعرب بيك. بنام طابي تاع مارسي، مارسي جابت coupe d'Europe، جابت Champions League في ذاك الوقت في 92، جابت Champions League. هود قال له، وال président دخل هنايا، président تاع يجيب Champions League يدخل الحبس؟ والله ما يدخلها، والله ما يدخلها. شيكور شيكور، مكاش. وكاع الصحافة مساكتين، مكاش اللي يهدر هاد الهضرة. لازم يكون عندكم هذا النيف والرجله تكون راجل يا خويا. درت هود، درت طيح، ما على باليش بيك، ما على باليش. لا بغات شو اي فريق، اي فريق، بيان 10 ملاير يدخلوا les supporters، يدخلوا لل terrain، 10 ملاير 48 ساعه، ما كاش الدراهم اقصى حبسه، ذاك الفريق يتعاقب، يحبس ومي يبدا السنة العام الجاي يبدا الموسم تاعو في القسم الهوات. هوده، ما كاش زعق هذه. لازم كيما هكا انا نقول لكم باش تسلكوا يا زاتشي، ماشي باش تزيد انت يا 16 فريق ماشي طايق عليه باش تزيد انت. شا وين راك رايح؟ بطوله انت تقعد منا، غادي تقعد منا، تبداها في اوت، تكمل تبداها في البا اوت، غادي تبدا تكمل البطولة تاعنا، غادي تكمل le 20 2022 باش تكمل ب 20 فريق وقيل ما بشحال، ما غاديش تسلك هذه. شو راك دايرها؟ ال zéro في ال zéro. لازم العقوبة، لازم العقوبة من اعلى، لازم قرار رسمي، لازم الناس تجمع قرار رسمي. ضرب اضرب، ما كاش زعقه، اضرب اضرب اضرب. هذه هي، لازم كيما سي ما يصار. هذه شتيله هذه بالو يلعبوا هذه، هي حبسوا خيلكم، حبسوا. من بعد يخرجوا عليك انت يبدا يغنوا عندنا championnat. عندك امك عندك championnat، عندك شو يدي بنتك تلعب انت، دو بناتكم يلعبوا. تكون طول غادي كما نطيح مكلح.